Welcome, dear viewers. I'm Professor Mosaddeq. This is the lesson Realistic Landscape Painting Step by Step. Please follow me and subscribe to the channel. تحية طيبة لكل مشاهدي قناة مصدق آرت أكاديمي في بقاع العالم، مع سلسلة دروس رسم المناظر الطبيعية الواقعية خطوة بخطوة بألوان الأكريليك. سنرسم إن شاء الله شاطئ استوائي مع قارب، فما تنساوش قناتكم محتاجة للدعم ديالكم، الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك. وهيا بنا لنبدأ الدرس. في البداية غنقسم اللوحة إلى قسمين، وغتلاحظوا يعني الأجزاء ديال اللوحة نصفين تقريبا متقايسين. اللون الأزرق تيركواز تقريبا دمجت فيه البنفسجي والأزرق والأبيض والأخضر باش نوصل لهاد الدرجة. غادي نحاول المساحة الأعلى النص ديالها غادي نلون هاد اللون ونجيب لون آخر فيه البنفسجي والأزرق كذلك. لاحظوا درجة اللون الفوق ودرجة اللون لتحت، مع أن التركيبة هي ضفت على الأولى غير الأخضر والأبيض. ودائما التركيبة اللونية كنحاول نمشي بها تباعا من بداية الرسم إلى نهاية الرسم. لاحظوا هاد العملية ديال دمج الألوان كيفاش غندير لها. لاحظوا غادي نحاول ندير خط تلاقي اللونين، اللون لتحت واللون الفوق، وندمج بيناتهم بفرشاة مبللة. لاحظوا باش يدخل اللون في اللون، ونعاود نضيف لون خليط ما بين اللون لتحت والفوق ونديرو بيناتهم. لاحظوا العملية ديال الإدماج سهلة بسيطة. نمشي الآن للشاطئ وغندير لون تيركواز، جبته من اللون لتحت اللي في السماء، ضفت ليه اللون الأبيض والأخضر حتى ولا في هاد الدرجة. ولاحظوا المساحة اللي غادي نلون في هاد اللون. هذا شاطئ اللي غيكون معرض للانعكاسات الضوئية كلها ديال السماء، لون السماء. لاحظوا درجة اللون ولاحظوا المساحة اللي كنلون بها والطريقة باش لونت هاد البحر. غنمشي لنقطة تلاقي السماء مع البحر باش ندير جبال. ولاحظوا اللون كذلك نفس التركيبة، كندير الأزرق والبنفسجي والأبيض وضفت هنا الأسود والأخضر. لاحظوا هاد اللون راه تقريبا بحال لون السماء، ولكن ضيف عليه الأخضر والأسود، غير درجة اللون لأن هذه تلال وجبال غتكون بعيدة معشوشبة. دائما تلوين بنفس الفرشاة، وشوفوا نوع الفرشاة. ثم المساحة اللي بقات خاوية غندير فيها لون برتقالي خليط من اللون الأصفر الحامضي والأصفر أوكر، يعني الأصفر المذهب، وشيء من اللون الأحمر. عطاو هاد الدرجة ديال اللون. غادي تشوفوا عملية التلوين الآن. غندرج فيها اللون من مقدمة الصورة حتى الحدود خط الأفق بتخفيف اللون الأصفر بإضافة الأبيض. لاحظوا اللون هنا في المقدمة قوي لأنني ضفت ليه شيء من الأحمر، وهناك حدا خط الأفق اللون أصفر ضيف ليه اللون الأبيض باش كيبان خفيف، لأن هذيك الزاوية كلها معرضة للإضاءة. نفس الشكل غنديرو لهاد الرمال اللي جات في نقطة التقاء أمواج البحر مع الرمال، لذلك غنغير لها اللون. غندير فيها لون تيركواز مع لون أصفر مع لون بني خفيف، وندرجها كذلك من مقدمة الصورة حتى خط الأفق. لاحظوا عملية توزيع الألوان بدقة، لأن هذا البناء اللي كندير فيه الآن، اللي كنصنع فيه الآن في هذه اللوحة، هو البناء الهيكلي للوحة. إلا كان هذا البناء صحيح وقوي وواقعي، اللوحة النتيجة ديالها قوية وواقعية. إلا كان هذا البناء فيه أخطاء وما مبنيش بناء صحيح، دائما اللوحة راه كتمشي بخطوات مبعثرة وغير صحيحة وغير واقعية. غندير أشجار على الجهة اليمنى تقريبا في نقطة خط الأفق مع التقاء الجبال، ونبدأ في توزيع السحب. السحب درت فيها اللون البنفسجي والأزرق والأبيض. ولاحظوا الدرجة ديال اللون، يعني هاد الدرجة جمعات ليا ما بين لون السماء ولون البحر، بحيث كتعطي إيحاء انعكاس ألوان الماء مع السماء. ولاحظوا دائما درجة اللون وعمل الفرشاة في توزيع اللون.
شوفوا الفرشاة وطريقة ضربات هاد السحب. ثم غادي نحاول نخفف اللون ديال طبقة الوان السحب ونزيد عليه الابيض باش يعطيني هاد الدرجة، ونديرها في نقطة خط الافق مباشرة فوق البحر باش تعطيني واحد الرفلي وانعكاس كذلك ديال هاد الجهة، لان هاد الجهة من السماء معرضة للإضاءة، بالتالي غيكونوا حتى السحب حتى هما فيهم الإضاءة. الآن غنبدا نوزع في لون الإضاءة للسحب، ولاحظوا درجة اللون. حاولت نخفف نفس الطبقة اللي في السماء بإضافة الأبيض، ماشي أبيض خالص ولكن راه فيه خليط من البنفسجي والأزرق كذلك، ونحاول نوزع الإضاءة في الجوانب اللي معرضة للإضاءة. وشوفوا كاع الزوايا اللي غنوزع فيهم هذا اللون باش تعرفوا بأن الإضاءة غادا تحيط بهاد السحب من جميع الجوانب، لأن سحب وسط هاد المنظر شاد المساحة كلها ديال السماء، ومنها غتنبثق ليا جميع أنواع الإضاءات في هاد المنظر. والظاهر أن الإضاءة غتكون قوية لأن هاد المنظر معرض للشمس بشكل مباشر، لذلك غادي نحاول ما أمكن نديروا الإضاءة بقوة. شوفوا عملية توزيع الإضاءة على السحب والطريقة ديال عمل الفرشاة، وكيفاش كنحاول دائما نوزع الإضاءة في الزوايا اللي معرضة للإضاءة. وكيف ما قلت هاد اللون راه ماشي أبيض، لأنه مدموج مع اللون اللي في الأصل هو اللون الأول اللي درته في السحب اللي هو البنفسجي والأزرق مع إضافة للأخضر. وكتلاحظوا السحب اللي فوق على الجوانب الجهة اليمنى واليسرى كيفاش فيها واحد لمحة من اللون التركواز اللي كاين في البحر، لأنه لون فيه الأزرق والبنفسجي والأبيض والأخضر، لذلك كاين هذا الانعكاس اللي حاولت نتعمد نديرو باش يعطي انعكاس ديال لون البحر على السحب. كنستمر دائما في توزيع هذه الإضاءة الخفيفة بفرشاة الأنجولو. الآن غادي نحاول ندير تركيبة أخرى ديال اللون باش نعطي تضليل لهذه السحب اللي هي البنفسجي والأزرق والأسود. لاحظوا درجة اللون، كنحاول شيئا فشيئا نبدأ نعمق ونعطي يعني البعد الثلاثي لهذه السحب بتضليل مرة وبالإضاءة مرة أخرى. لاحظوا التوزيع، يعني كنحاول نديرو في زوايا فقط باش نبين هنا ظل وهنا ضوء، وندرج الألوان في نفس الوقت باش تبان التدرجات اللونية عاطية دورها في هذه الأبعاد الثلاثية ديال السحب. الآن جاء دور اللون الأبيض بامتياز، غنبدا نوزعو حيث درت اللون الأول اللي هو الإضاءة الأولى. الأبيض غادي يتوج ليا الإضاءة كلها اللي درت في الأول. ولاحظوا بمجرد ما وزعت اللون الأبيض هنا، شوفوا الجهة اللي فيها اللون الأبيض كيفاش كتوحي بأنها إضاءة قوية من هذه الجهة، وهاد الإضاءات كلهم في هاد الجوانب ديال السحب راه هما اللي غادي يعطيوني تأثير في الإضاءة بشكل مباشر في هذا المنظر. وغادي تلاحظوا من بعد مني نبدا نوزع في الألوان الأخرى على الشاطئ والقارب والأمواج والأشجار والجبال ستلاحظون هذا الأمر. نحاول دائما داخل الألوان بفرشاة الأنجولو كما قلت. لاحظوا الضربات ديال الفرشاة وعملية الخطف والسرعة باش كنبني وكنرسم هذه الإضاءة، لأن الشكل ديال الموتيف لابد يلزمه سرعة في الضربة، لأن الضربة ديال الفرشاة كتعطي واحد الموتيف واحد الشكل رائع بسرعة أحيانا، ولكن ماشي دائما. كنحاول نسرع الفرشاة لأن الفرشاة كتستجب لكل نوع من الرسم، أحيانا خاصني نسرع وأحيانا خاصني نبطأ، وهكذا على حسب مقتضى كل عنصر وكل جهة وكل زاوية وكل عمل. نحاول نعمق الآن السحب بإضافة اللون الأزرق والبنفسجي مرة أخرى. لاحظوا السحب الآن سحب واقعية قوية جدا. غنوزع الآن اللون الأعلى ديال السماء. لاحظوا اللون اللي في الأعلى ديال السماء غنوزعه في البحر حتى هو خاصو ينعكس لي على أمواج البحر. دائما التركيبة اللونية كتكون متداخلة، كتشكل عائلة من الألوان
في كل منظر من المناظر في العالم. لاحظوا ضربات أفقية بخطوط أفقية خفيفة، ما كنضغطش على اللون باش يعطيني واحد إدماجة ما بين اللون الأول اللي هو تيركواز وهذا اللون. إلا ضغطت عليه غيبان اللون قوي، وهذا ما لا أريده، لأن ألوان السماء ألوان قوية الفوق غترخي بظلالها على البحر، لذلك غيكون هذا الانعكاس في هذا الشكل. الآن غادي نمشي للشاطئ، جانب الشاطئ، باش نوزع لون أخضر اللي درت فيه الأسود والأخضر والأزرق والأصفر باش ندير أمواج وظلال أمواج. ولاحظوا عملية توزيع هذا اللون، دائما اللون راه كينسجم تماما مع الألوان الأخرى رغم أنه أخضر. شوفوا اللون الأخضر كيفاش كينسجم مع لون التيركواز واللون الأزرق وحتى اللون ديال الرمال، لأن كاع الألوان اللي كاينه في هذا المنظر كلها كتاخذ من بعض البعض. هذا الأخضر راه بنفسه ضفت ليه الأصفر اللي كاين في الرمال، وعطيته الأزرق اللي كاين في السماء، وعطيته الأسود اللي كاين في الأشجار والجبال، وهكذا. الآن فرشاة المروحة غنوزع الإضاءة. حاولت نجيب اللون تيركواز وضفت عليه البنفسجي والأبيض باش نعطي هذه الإضاءة، واستقيت هذا اللون من المجموعة ديال الانعكاسات. يعني خديت البنفسجي اللي كاين فوق تيركواز، وخديت الأبيض اللي كاين في السحب، وخديت حتى الأخضر اللي كاين في الجوانب في الأشجار، ونخدم هنا على الانعكاسات الضوئية ديال الأمواج. ولاحظوا عمل فرشاة المروحة كيفاش كنموجها باش تعطيني هاد الحركة ديال المياه في البحر، وما كنضغطش على الفرشاة. لاحظوا ضربات الفرشاة خفيفة باش تعطيني الانعكاس خفيف. كيف ما قلت في الأول، إلا ضغطت على الفرشاة اللون غيبان قوي، بالتالي ما غيعطينيش ليفي اللي باغي أنا والضربة ديال الانعكاس، لأن ضربة الانعكاس أحيانا كتكون إيحاء فقط، ما كيكونش عندها تأثير قوي في الضغط على اللون. ولاحظوا الآن كيفاش عطات هاد ضربات حركة في المياه ديال البحر كأن الموج باغي يخرج، لذلك غادي نضيف لها ألوان فقط اللي غادا تتوج هاد الجمال ديال هاد الألوان. الآن لون أبيض وتيركواز، لاحظوا تيركواز اللي هو لون البحر مع أبيض، وضفت لي الأزرق، وغنديرو هنا في الجوانب باش نبين أمواج خفيفة دائما بفرشاة المروحة كيف ما كتشوفوا. ولاحظوا عملية وضع الفرشاة باش نجيب اللون، كيفاش كنحط الفرشاة أفقية باش تعطيني شكل أفقي ديال وضعية اللون. اللون البرتقالي على الجوانب، لأن هاد الجهة حتى هي غتبين لي المياه شفافة كأن المياه خارجة باش تعطيني اللون البرتقالي. ثم بضربات فرشاة المروحة الكبيرة غندير يعني زبد ورغوة ديال الأمواج بنفس اللون اللي درت به الأمواج الخفيفة اللي هو الأبيض والتيركواز. نزيد نقوي اللون هنا البرتقالي اللي درت فيه الأصفر أوكر والأحمر باش عطاني هاد الدرجة، لأن البرتقالي درجات وكاع الألوان كلها درجات كيف ما كتعرف. نحاول ندير تموجات هنا وزبد ديال البحر غادي يبان بنفس اللون اللي درت به الأمواج الأولى. ندير واحد الزخم هنا ديال الألوان، نكدسها بشكل يعني قانوني، ما نوضعش الألوان فقط، نحاول نكدسها ونعطيها الميزان ديالها. الآن اللون أزرق وبنفسجي غيعطيني انعكاس ديال المياه على الأمواج لتحت، على هاد الموجة الشفافة اللي غتكون تما. نحاول ندير لها اللون الأزرق والتيركواز والبنفسجي دائما بفرشاة المروحة. وكيف ما شفتوا راه استعملت فرشاة مروحة أخرى كبيرة عطاتني هاد الرغوة وهاد الزبد ديال المياه اللي غيبين لي الواقعية في هاد الجهة. والألوان دائما خاصها تكون متداخلة وتلعب دور، كل لون يلعب دور. الآن اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض غنديرو بجانب الأمواج باش يعطيني انسيابية ديال ظل موجي هنا. وكل ما ضفت يعني ألوان أخرى من نفس عائلة هذا المنظر كل ما زاد المنظر واقعية وقوة.
غادي نعطي الإضاءة الآن للتلال اللي في خط الأفق اللي درتها باللون الأسود والأخضر، الإضاءة، وغندير لها اللون الأخضر بفرشاة الأنجلو. ولاحظوا الضربة ديال الخطوط الأفقية اللي كندير فيها التلال باللون الأخضر، ثم ندرجو بإضافة الأبيض والأصفر. مرة أخرى نضيف الأبيض والأصفر على 3 المراحل باش يعطيني الإضاءة. ولاحظوا كيف ما كنشوفوا دائما كتبان المراحل ديال التدرج ديال اللوني وظاهرة وواضحة. الإضاءة الآن على الجهة اليسرى بالنسبة للأشجار باللون الأخضر وفرشاة الأنجلو. ولاحظوا الضربات ديال فرشاة الأنجلو، مقدمة الفرشاة دائما كنحاول نوضع رأس الفرشاة ونميلها الفوق باش ما يمسش الطرف ديالها الثوب واللوحة، بالتالي نعطي ضربات بالميزان كيف ما كتشوف، لأن كل فرشاة عندها كيفية ديال العمل ديالها، وهذا راجع لكل فنان وطريقة كل فنان في وضعية العمل بالفرشاة. ماشي ضروري نحاول نضرب بضربات عشوائية فقط، نحاول دائما بعشوائية ونضرب منظم وبطريقة احترافية. غنضيف اللون الأصفر باش نعطي إضاءة وتدرج لوني على هذه الجهة، بطبيعة الحال ماشي في كل مساحة ولكن في بعض المساحات، ونضلل الأشجار على مساحة الرمال. لاحظوا كيفاش ضللت بإضافة اللون الأسود على الأخضر، ثم ندير اللون الأحمر والأسود والأصفر كذلك باش ندير بعض الحشائش في الرمال، بعض الطحالب البحرية اللي كتكون بجوانب الشواطئ. بطبيعة الحال راه غتزين المنظر وغتضيف ليه ألوان أخرى، لأن كل ما تنوع كما قلت اللون في المنظر كل ما كيكون أجمل وأقوى. الآن غادي نخطط القارب اللي غادي يكمل جمال هذا المنظر وغيعطيني واحد الإطلالة رائعة لهذا المنظر الشاطئي. خططته كيف ما شفتوا وغنلونه باللون الأسود والبني والقرمزي، القرمزي اللي هو خليط من اللون كيف ما قلت اللون الأحمر والبنفسجي. البني راه فيه الأسود والأحمر والأصفر. لاحظوا التلوينة كأن اللون كيبان أسود ولكنه مليء باللون القرمزي والبني. لذلك هاد الدور ديال اللون الأسود اللي كنتكلم عليه دائما في الحلقات ديالي راه يستعمل ولكن بالقانون ديالو. حينما ندمج اللون الأسود مع ألوان أخرى ديك الساعة كنوظفوا اللون الأسود توظيف صحيح، ولكن الاستعمال ديالو لوحده هذاك استعمال خاطئ. وهذه المسألة هي اللي كنختلف فيها مع كثير من الفنانة في هذا الرأي. والرأي أن اللون الأسود راه لون ضمن الألوان الطبيعية اللي كاينة في الطبيعة، لذلك ما خصناش نلغيو الاستعمال ديالو، الدور ديالو في الجمال المنظري أو في رسم المناظر الطبيعية. ولاحظوا هنا التأثير ديال اللون الأسود مع الألوان الأخرى، لاحظوا يعني تأثير قوي جدا كيعطينا الظل بواحد الصفة كبيرة. غادي نحاول ندير انعكاس الظل هنا لهذا القارب باللون الأزرق والبنفسجي والأسود والأحمر، للجهة اليمنى الأسود والأحمر، للجهة اليسرى الأزرق والبنفسجي. ثم بفرشاة لسان الطير غنرسم هنا نخيل، ندير جذوع النخيل، جذع كبير في مقدمة الصورة وجذوع صغيرة غتكون بعيدة. ولاحظوا من هنا نحاولوا دائما نفهموا بأن الأبعاد عندها دور في التأثير الرؤية أو في مركز الرؤية الجاذبي في المنظر الطبيعي. ولاحظوا هنا النخلة الكبيرة مع النخل الصغير اللي بالجوانب واللي في المساحة البعيدة، لاحظوا كيفاش عطى الجمال ديالو. لذلك الأبعاد مهمة في ترتيب أي منظر واقعي. إلا ما ضبطناش الأبعاد راه ما كنضبطوش جزء من الواقعية في المناظر الطبيعية ديالنا. وحرصوا على هذه المسألة دائما باش تقنوا مناظركم الطبيعية. لاحظوا بفرشاة المروحة كندير الأوراق ديال النخيل وكندير ضربات ديالي وتداخلات الأوراق بشكل طبيعي، لأن هاد الفرشاة رائعة في التحديد ديال مثل هاد الضربات. ثم غنوزع اللون أصفر وأخضر في أوراق النخل وأوراق الأشجار
باش نعطي زخم ديال اللون اخضر على هذه الجهه ونغني هذه المساحه. نبدا الان في توزيع الاضاءه على القارب. اللون القرمزي هو الاول. لاحظوا اللون القرمزي رائع هنا، مع بطبيعه الحال مع بني وبرتقالي. كيف ما قلت نعاود نذكر، القرمزي احمر وبنفسجي، البني اسود واحمر واصفر، ومعاهم الاحمر كيف ما شفتوا. نحاول نملا هذه المساحه ثم نحدد الاضاءه في هذا القارب باللون البرتقالي والبني. لاحظوا كيفاش كنحدد الابعاد ديالو باللون بني وبرتقالي. كنلون بفرشاة المروحه، والتلوين هنا بفرشاة المروحه جميل جدا لانها دقيقه من الجوانب ديالها، محدده، كتعطيني دقه من الجوانب. لاحظوا. ثم غنضيف الاصفر اوكر على الجهه اليمنى باش تعطيني اضاءه. هاد الجهه اليمنى اقصى اليمين بالنسبه للقارب راه معرض للاضاءه ديال الرمال كيف ما شفتوا، لذلك غيكون اللون اصفر تما قوي معرض للاضاءه. الجوانح ديال هاد القارب ونزيد اللون الاصفر باش نبين اضاءه. ولاحظوا كيفاش كندمج في عمليه توزيع اللون، دمجت ما بين البني والقرمزي والاصفر والبرتقالي في تركيبه واحده. لاحظوا في القارب خليت المساحه اللي بالاسود كيف ما شفتوا حتى نجي ليها ونوزع ليها الاضاءه بشكل خفيف. لتحت درت اللون الاخضر والاصفر، ولاحظوا اللون الاخضر لتحت في القارب كيفاش عطى الانعكاس ديال المياه على الرمال، بالتالي كيمشي مع هذا القارب وكيعطيني انعكاس ضوئي رائع كيف ما كتشوف. ثم اللون ابيض وبني واصفر كنديرو كاضاءه خط باش يبين لي جوانب القارب بفرشاة لسان الطير. نحاول نأكد هذا اللون. ضفت لي اللون الابيض والاصفر والبني، ثم اللون الازرق والبنفسجي لتحت. الخطوط اللي دايره بهذا القارب بعد الحبال اللي غتكون شاده، يعني مقدمه هذا القارب باللون البنفسجي والازرق. المهم غنحاول نغني هذا القارب بالتفاصيل، وغتشوفوا غير خطوط افقيه وعموديه اللي غتعطيني واقعيه هذا القارب. اللون الازرق والبنفسجي غنديرو في المساحه اللي بقات سوداء باش نبين كل جوانب هذا القارب، تفاصيل ديالو. لون ابيض نحاول نقويه من الجوانب. غنتعمق في التفاصيل ديال هذا القارب باش نحظى بقارب واقعي كانه صوره، ولكن بتفاصيل اقل ولكن ادق. لاحظوا اللون البني غنحاول نعطيه عمق للجوانب، ثم اللون الاسود والاحمر في الجوانب ندير خطوط نبين التحديدات اللي كاينين لتحت باللون احمر وبني، واللون اسود واحمر كذلك. لاحظوا التفاصيل اللي كندير بكل دقة وبكل واقعية. نحاول نغني المساحات اللي بقات بدون ظل نعطيها الظل، واللي فيها الإضاءة نحاول نزرع عليها بعد ضربات ديال الظل. لاحظوا هنا اللون أسود مع أحمر وقرمزي، نحاول ندخلهم ما بين الحبال باش تبان الحبال كأنها مظللة وببعدها الثلاثي. هاد الضربات كلها بفرشاة لسان الطير الرقيقة، وكل فرشاة كما أقول دائما عندها واحد الدور في المنظر. ما يمكنش نمشي بفرشاة واحدة رسم منظر طبيعي كامل بفرشاة واحدة إلا في الاستثناءات. نحاول نعطي إضاءة هنا لجوانب الظل باللون الأزرق والبنفسجي مرة أخرى. كذلك بالنسبة للأشجار غنعطي واحد الإضاءة تما وانعكاس ضوئي ما بين أمواج البحر والغابة اللي بالجانب. لاحظوا دائما نحاول نغني المنظر ديالي بالألوان باش يبان قوي ورائع. تضليل ديال الأمواج المنسابة بقرب هذا القارب اللي مزينة ليا 50% من هذا المنظر. لاحظوا اللون البرتقالي كذلك كنوزعو داخل هذا الزبد باش يعطي انعكاس كذلك لأمواج الرمال، لأن كيف ما قلت هاد الرمال
أو هاد الأمواج راه شفافة، يعني جزء من الأمواج فوق الرمال، بالتالي غتعطينا انعكاس الرمال على الأمواج، ونظهروا حنا اللون ديال الرمال في الأمواج. ولاحظوا العملية ديال توزيع اللون البرتقالي الأصفر على الرمال، على الأمواج عفوا، أعطى هذا التناسق اللوني الرائع ما بين انسيابية الأمواج والرمال. لاحظوا الآن غادي نضيف اللون الأبيض والأزرق والتركواز على جوانب هذا الشاطئ، لون أزرق وبنفسجي كذلك. وغيرت الفرشاة، درت فرشاة أخرى أنجولو، لأن فرش تتعدد، حتى الأنواع ديالها تتعدد بالنسبة للنوع الواحد. فرش المروحة متعددة في الشكل، فرش الأنجولو متعددة كذلك، فرش لسان الطير وهكذا. الفرش الكبيرة حتى هي أحجام وأشكال وهكذا، وكل فرشاة عندها دور في الاستعمال. غنوزع اللون بنفسجي على المساحة ديال المياه اللي بقات، لأن هذا اللون التيركواز اللي كاين في البحر لا بد له من انعكاس ديال ألوان السماء. كاين السحب وكاين حتى الخلفية ديال السماء اللي غتنعكس على هذا المنظر، بالتالي غتصنع لي كوكتيل ديال الألوان. غنوزع إضاءة على الرمال باللون أصفر وأبيض على جانب هاد القارب، وكذلك على الجهة اللي بقات منسابة في مقدمة الصورة باللون برتقالي كيف ما كتشوفوا. ولاحظوا اللون ديال الرمال كيفاش كيبان واقعي لأقصى حدود، لأنني درجت اللون البرتقالي مع الأصفر والبني هنا، وعطيت إطلالة للإضاءة والانعكاس ديال الظل لهذا القارب على الرمال. ولاحظوا، حاولوا انتم غادي يعني تحكموا على واقعية هذا الرمال مع انسيابية الأمواج، واقعية يعني لأبعد حدود كيف ما كتشوفوا. أظن هذا هو الظن ديالي في هذه الأعمال بدون فخر كيف ما كتشوفوا. ثم غنمشي الآن النخيل باش نبدا نوزع الإضاءة على الأوراق. لاحظوا بفرشاة المروحة غنبدا نوزع أولا في الإضاءة الأولى باللون أخضر، لون أخضر اللي كيكون تقريبا شبيه بالألوان ديال هاد الغابة اللي على الجهة اليمنى اللي منها خارجة هاد النخل أو هاد النخل كيف ما شفتوا. غندير الدرجة الأولى ديال اللون، ثم غنضيف اللون الأصفر، وندير الدرجة الثانية بفرشاة المروحة. ولاحظوا راه كنضرب الرأس ديال كل ورقة باش تبان الإضاءة منباتقة من الأوراق فقط. الجهة الأخرى كتبقى ديك المساحة ديال الظل لا بد منها، لأنها هي اللي كتعطي الفارق وكتعطي الجمال والواقعية في المنظر. ظل وضوء دائما كيف ما كتشوفوا. نوزع دائما اللون الأصفر على الجوانب، نغني باللون الأصفر المساحة ديال الغابة بضربات فرشاة المروحة، بضربات يعني رأس الفرشاة، ثم نعطي إضاءة للجذع باللون بنفسجي وأبيض وقرمزي بضربات خفيفة. نمشي على طول الجانب ديال النخل أو جذوع النخل وهكذا. لاحظوا عملية توزيع اللون بفرشاة المروحة بدقة وببراعة. نزيد ندعم هذه المساحة ديال أمواج البحر باش نعطي واقعية أكثر، وغتشوفوا مني غادي يدخل اللون الأبيض كيفاش غترجم هذه المساحة ديال الأمواج، لأن لحدود الآن الأمواج عندنا اللي بجانب هاد القارب ما كتبانش فيها اللون الأبيض ساطع في السحب. لذلك خصني هاد الدرجة اللي كاينه في السحب نديرها حتى في الأمواج باش يبان لي الانعكاس ديالها بقوة وتبان هاد المساحة أكثر إضاءة، لأن المنظر وسط النهار والشمس يعني في كبد السماء، لذلك هذا المنظر خاصو يكون مضيء 100% وعليه إضاءة قوية لكل الجوانب ديالو. باقا خاصني العملية الأخيرة ديال تتويج لون هاد المساحة ديال الأمواج باللون الأبيض. بعد ذلك غنحاول نضيف شي تفاصيل لهذا القارب لخطوط طول وعرض وبعض النتوءات باللون الأسود والأحمر باش نعطي
عمق لهذا القارب ويبان أكثر واقعية. نضيف ليه بعض الظلال والإضاءة باش نشوفوا يعني في حلة واقعية 100%. وكيف ما كتعرفوا بأن القناة تتبنى الواقعية في المناظر الطبيعية، لذلك خاص الموضوع يكون يعني صحيح. نشوفوا الواقعية في المناظر الطبيعية وطريقة رسم الواقعية مع بساطة الوسائل اللي كنستعمل. أؤكد لأن كل هذه الألوان اللي كتشوفوا ألوان حوائط مائية استعملتها بطريقة في البيت وأصبحت أكريليك، لذلك حاولوا ما أمكن توفروا عليكم الجهد والتعب من أجل أنكم تحظوا بمثل هذه الألوان وترسموا بكل أريحية وبمصاريف قليلة. لاحظوا كيفاش كنعطي الإضاءة من الجوانب ديال هذا القارب، ثم بعض التشكيلات وبعض النتوءات باش نحظى بانعكاسات ضوئية وظل بضربات خفيفة. وكتشوفوا اللون كيفاش كيخطف. الآن غادي نحاول نوزع بفرشاة لسان الطير اللون الأبيض. لاحظوا الضربات الأخيرة اللي غتعطيني الفارق هنا في هذه المساحة ديال الموج. لاحظوا الفرشاة وكيفية استعمال الفرشاة. غادي نضرب شي ضربات وسط الأمواج غي يكون لها تأثير كبير في انعكاس الضوئي الأخير في هذا المنظر. وهذه تقريبا راه المراحل الأخيرة، لذلك كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه التقنيات ديال هذه الحلقة، وحتى الشروحات كانت سهلة وبسيطة عليكم. ودائما أجدد الشكر لأحبابي المتتبعين القناة الداعمين لها من قريب أو من بعيد، وأشكرهم على كل الجهد والاهتمام. ألقاكم إن شاء الله في حلقة مقبلة مع درس جديد وتقنيات جديدة. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.